حدا منكم ينزل يشوف المطار يا خيي. لما تطلع قدامك دعست لي على اجري. شو ما في كهرباء؟ ليه ما في كهرباء؟ يحرق هالشغلة يا عم. شو نطيت عن جديد قاعد ما باين. دو الموتور يا يا عمي عطونا كهرباء. ما في كهرباء؟ يا خيي هلا من شوي انقطعت. شو القصة يا شباب؟ شو القصة يا شباب؟ ليه عم تضلها تنقطع الكهرباء؟ قطعت الكهرباء عن جديد. حدا منكم ينزل يشوف المطار يا خيي. الموتور. دور لك شي شمعة يا خيي، دور لك شمعة.